مرحبا، رح نعمل نوع من أنواع المقبلات اللي زاكي كتير مع السمك اللي هو البقدونسية. أول إشي بدنا 3 معالق كبار من الطحينية، بدنا بقدونس حسب الرغبة، عنا شوية تومة هون مدقوقة مع معلقة ملح صغيرة، ليمون ومي. أول إشي رح نرخي الطحينية بشوية مي. منلاحظ هون إنه بدنا كمان شوية مي لأنها لسه ما رخت منيح. هلأ بعد ما رخينا الطحينية رح نضيف لإلها شوية ليمون عشان يعطيها نكهة وبفتح لونها شوي وبترخي أحسن. هلأ رح نضيف معلقة من التومة المدقوقة، بدنا نبلش نضيف البقدونس شوي شوي. البقدونس بتضيفوه حسب الرغبة، إذا بدكم إياه كتير أو بدكم إياه قليل زي ما بدكم، زي ما بتحبوا. هيك صارت عنا البقدونسية جاهزة. صحتين وعافية، ما تنسوا تعملوا لنا like، subscribe و share.